كورة ترى نمشي بتأثير سير مواسير كم يقدرين يجيك من مودي يجي على راسيرا على راسيرا وما نقول إيه وما نقول سوري سيراس ده كنا ماشي كنا نترى نجاز براكم كمارا بلان ada rasera himmanni da galanya gwamnati da ya kafaro sati masu suma sati kada da ngada ne ya karuwan na mun kuma